شيل. وين نزلوا؟ الله اكبر. قرب لقدام. ايوه هنيك قرب ورا شجره الله اكبر. الله اكبر. الطيران الحربي يقصف الاماكن المجاوره لثكنة هنانو تزامنا مع الهجمات التي تنفذها كتائب الجيش الحر على تلك المنطقه. الله اكبر. الأحد 7/10/2012 الطيران الحربي يقصف الأماكن المجاورة لثكنة هنانو تزامنا مع العمليات العسكرية التي تشنها كتائب الجيش الحر على تلك الثكنة. الله أكبر. دوار باب الحديد الأحد 7/10/2012.